السلام عليكم، مرحبا بكم. المهم هذا ستوري لحظة ضحى تقول: لا أطيل علاقتي بمن يعكر مزاجي فأنا أدفع الكثير لإسعاد نفسي. طبعا هذا الستوري حطته قبل قليل في الانستغرام. لماذا؟ لا نعرف لماذا. وثاني شيء، لقد في بعض الناس أخبروني أن كانيتا ألغى رحلته. لا أعرف هل هذا الخبر صحيح ولا لا. بعد ما أخبروني أنه كانت ألغى رحلته، هي حطت هذه الجملة في الانستغرام. المهم، وهنا في هذا الفيديو يوضح أن ضحى ما سوت عملية على ظهرها حتى لو بالليزر، إنه العملية يعني راح يكون في وجع كذا، ما يعني راح ما تشوفوا كيف تطبطب عليها وتضربها على ظهرها. تاني يوم هذا لما خرجوا أنا أقول إنه ما عملت عملية، لكن الله يعلم. كانت وضحى قريبا في دبي، لكن كانت يقولون أنه ألغى رحلته، فلهذا ضحى سوف تذهب. ما لا نعرف ضحى مع من تذهب. أحسن شيء أن تذهب مع بلال، لكن لا نعرف إذا ألغى رحلته سوف يتغير كل شيء. هنا يقول: انتهت حفلة العزوبية وسوف أتزوج. هذا كانت يحط هذا الشيء. المهم، هنا ضحى تقول: الحمد لله على التربية الصالحة، الحمد لله على الأصل الطيب والقلب الصافي، الحمد لله على نعمة الأهل اللي ربوني في العز والدلال. يعني تربيت شبعانة، تربيت على الصدق وعلى الثقة وعلى الأمان. والحمد لله نخاف ربي. وتقول: اللي يقصدني حتى أن عارفه خايب ومنافق ومصلحتي، يعني ما تردوش. فهمتوا كيف؟ يعني هذا هو كلامها. أتمنى أن تتابعوا قناتي، وفضلا وليس أمرا، وأحبكم كثيرا.